فقدان حاسة الشم أو حاسة التذوق بقت من الأعراض النادرة جدا مع المتحور الجديد، والأعراض التنفسية اللي كنا بنخاف منها زي ضيق التنفس أو آلام الصدر بقت تقريبا مش موجودة. أعراض خفيفة وبسيطة للمتحور أوميكرون، ونسبة وفيات أقل بنسبة 90%، واحتياج للدخول المستشفى أقل بنسبة 50%. كلها أخبار وبشاير خير إن إحنا في نهاية الوباء اللي بقالنا فيه سنتين تقريبا بإذن الله. لكن إيه هي الأعراض اللي نقدر نفرق بيها ما بين المتحور أوميكرون وما بين نزلات البرد العادية؟ وهي اكتر الاكلات والمشروبات اللي هتساعدك بشكل كبير جدا في تقليل اعراض الاصابه؟ وكمان ايه هي فتره العزل وامتى تقدر تخلط الناس من غير خوف؟ كل الاسئله دي هنعرف اجابتها في حلقه جديده من برنامج وقايه. في 5 علامات نقدر نفرق بيهم ما بين المتحور اوميكرون وما بين دور البرد العادي. العلامة الأولى هو احتقان الحلق، وخاصة لما يكون موجود معاه إحساس بحكة في الحلق أو إحساس بجفاف في الحلق، وبيحصل في حالات كتيرة جدا تغير في نبرة الصوت بيكون واضح جدا بيميز الإصابة بالمتحور الجديد عن دور البرد العادي. العلامة التانية هو التهاب العضلات اللي بيسبب ألم شديد جدا في كل الجسم، وده بيكون مرتبط معاه كمان وجود ألم في أسفل الظهر. والعلامة الثالثة للمتحور أوميكرون هو سيلان الأنف والعطس المتكرر، واللي غالبا ما بيستجيبش لأدوية البرد العادية. رابع علامة هو الصداع الشديد، غالبا مع المتحور أوميكرون بيكون الصداع قبل ظهور كل الأعراض اللي قلنا عليها، وبيستمر مع المريض لمدة أسبوع أو 10 أيام بعد اختفاء الأعراض. خامس علامة هو التعرق خلال فترة النوم، وده بيكون دليل على ارتفاع درجة حرارة الجسم أثناء النوم. في بعض الحالات البسيطة ممكن يحصل فقدان للشهية وإحساس بالترجيع. كل العلامات دي دليل على الإصابة بالمتحور أوميكرون، ونقدر نفرق بيها نزلة البرد العادية عن الإصابة بالمتحور الجديد. وبسبب الانتشار السريع للمتحور أوميكرون بنلاحظ ظهور الأعراض دي على أفراد الأسرة كلها في نفس اليوم أو بعد مرور 48 ساعة من ظهورها على شخص واحد منهم. بناء على آخر توصيات المركز الأمريكي للسيطرة على الأمراض، بتكون فترة العزل المنزلي لمدة 5 أيام، وهي الفترة اللي بيكون فيها احتمالية نقل العدوى كبيرة جدا، بشرط الالتزام بالكمامة لمدة 5 أيام تانيين في حالة الخروج بعد العزل المنزلي. بننصح دايما بالخضروات والفواكه في خلال فترة ظهور الأعراض، لكن في 3 إضافات مهمين جدا إنهم يكونوا موجودين في أكلك بشكل يومي. الإضافة الأولى هو البصل والثوم، لأن لهم دور مهم جدا في تقوية الجهاز المناعي، ويعتبروا من أقوى مضادات الفيروسات الطبيعية الموجودة. وإضافتهم على طبق السلطة اللي بيحتوي على الورقيات الخضراء زي الجرجير والخس بيقلل من أعراض التعب والصداع وسيلان الأنف بشكل كبير جدا. الإضافة التانية هي بعض أنواع الأعشاب والتوابل، وخاصة حبة البركة والقرفة والجنزبيل والقرنفل. نقدر نستخدمهم كمشروبات دافية كل ساعتين، هيقللوا عندنا أعراض احتقان الحلق بشكل كبير، أو نستخدمهم كإضافات على طبق السلطة أو الأكل عموما. تالت حاجة هو عسل النحل الطبيعي، وده نقدر نستخدمه كمحل طبيعي للمشروبات بدلا من السكر، ولكن بننصح بتجنبه مع مرضى السكر. ال3 إضافات دول مهمين جدا في خلال فترة ظهور الأعراض، لأنهم بيقللوا من سيلان الأنف والصداع ووجع الجسم بشكل كبير. وما تنساش أبدا إن الكمامة هي سلاحك الأول لحمايتك وحماية كل اللي حواليك. دمتم دايما في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.